السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم ونرجع فيديو جديد والحلقة الثانية من سلسلة ماينكرافت الجوائز. سامحونا وخرنا عليكم في الحلقة هذه تنزيلها، صارت شوية مشاكل، معناتها مش مشاكل يعني وخرنا شوي. كما تشوفوا توا تحسونا في بلاصة أخرى، خلينا رحنا في من الرمل وين الغابة. حبيت ندور شوية خلف الكواليس يا أخي. بالصدفة نلقى روحي بحذا السفينة هذه، نصها غرق ونصها مش غرق. لوجت نلقى الكيس هذاك وشوية من الحاجات اللي تشوفوا فيهم، شوية iron gold name tag وش اسمه هذا الحبل وحاجات هذيك، وخليتهم غاديكا حالة ثمينة شوية يعني. دخلت من هنا كسرت شوية يعني فهمت، وكنت صندوق واحد الحق. جيت ركشت لهنا وصوروا مع بعض. توا خلينا نركبوا في القارب وكما العادة نتحركوا ونستكشفوا شوية بلايص. مازلنا نقدموا باش نلوجوا حاجة أخرى كان نلقاو حاجة باهية حسب الخريطة. نحلوا الخريطة فرد المرة. ولحظة، أوه قرية، قرية، لحظة لحظة برك، قرية قرية قرية. Oh my God! Wow! قرية قرية، let's go. قرية صحراوية، عندي مدة ما كنت قرية في ماينكرافت. إن شاء الله تطلع فيها loot باهي و loot مزيان يعني، إن شاء الله فيها حاجة. وحتى القراوين زاد يقايضوا. خلينا ناخذ القارب، خلي يلا نرجعوا، نحن مش نبطوا برشا. هنشوفوا فيها شو اسمه الجمل هذاك نركبوه، حلو. فيه القراوي هذايا، ذي بيت حديد ظهرلي، حلو ولا حلو. حنشوف شنو قايد. ديما حاجته بايخة، بايخة ولا باخسة ولا شنو يسموه، حاجة خايبة ما تساعدش برجولية. يلا خليه نمشي نستكشفوا القرية ذي، إن شاء الله تطلع فيها loot باهي ويساعدنا خاصة يعني. يلا بس برسمي عندي مدة ويكون مرة ولا مرتين. وقيت واحدة، خلينا مرة أخرى يكون نرجعوا لها. خلينا نستكشفوا شوية من الخريطة ولا حاجة. لحظة حنشوفوا نمشيو نرجعوا من هنا، خلينا نستكشفوا تعال نرجعوا لها البلاصة كان يعني استحقينا منها حاجة كبيرة. عشان نجبدوا الخريطة، لقيناها في السفينة ظهري ما قلتلكمش عليها من الأول. حنلوجوا على الكنز، الكنوز كما تعرفوا الحلقة الأولى لقينا كنز ومرة هذه إن شاء الله نلقاو كنز آخر، لكن الخريطة ظهر فيها مش واضحة برشا، لازم نشوفوا كيفاش نتحركوا وندوروا، وإن شاء الله مشكلة مش خريطة محلولة يعني كما الأخرى وكل. نمشوا هكا نجربوا ونشوف. أنا واحد من الناس، أيست مرة هذه الخريطة ما حبش تحل وما كنت فيها حتى شيء. أنا تو رجعت للقرية حنشوفوا فيها شوية loot خاطر بيك كما شفتوا ما توجناش فيها. حنعملوا capture باش نجمر الأحداثيات فهمت، خاطر في الخريطة مش ظاهرة برشا فهمت. خلينا نلوتو ونشوفوا نلقاوش حاجات. أرنب ما حشش بيك أنت، حنشوفوا شنو هو ثم صندوق زعما إن شاء الله بنلقاو صندوق نطلعوش هذا الكل بالفارغ. هيا مازلنا نمشيو مازلنا ثم صندوق، يلا إن شاء الله يا ربي فيه حاجة باهية في. أقل من المتوسط برشا. خبز بركة ناخذ iron golem. هل تفكرون فيما أفكر؟ أنا حنحطو حجر قبل عندنا واحد. لحظة بركة، احنا هي واحدة بضربة واحدة نمشيو. لحظة بركة، وين حنمشيو من هنا؟ اضرب. حط رجلك، يلا فيسا فيسا فيسا، 3 بلوكات تكفي. شكون ما عملهاش؟ ثم واحد في يلعب ماينكرافت ما عملهاش، كان ما عملتهاش هاك ماكش لاعب ماينكرافت، ماكش محترف، ماكش ماينكرافتي من الاخر. ها حتى ال pickaxe كاس، السيف كاس، يلا وال axe كاس، كم اضربوا الواحد نعاودو قدو اسلحة اخرى. اول مرة ناخذ حبات iron، يلا ناخذ cobblestone نسحقولو، وهذا iron. لو باه. مش اول مرة خذينا iron، ما خذينا حطو في الكيس هذاك مريقل. حنقدو تو، ادوات. ناخذو العصي، ناخذو سيف، axe normalement، يتنحالنا. اي شباب ما لقيتش حاجات ثمينة برشا في الوحش، نرجعو نلوجو على الكنز. وشوية لميت شوية شو اسمه، قصب سكر، ولميت، نقدو بهم الخبز هذوك نسيت اسمه، المهم قمح ولا اي قمح normalement. تو حنرجعو لمهمتنا الرئيسية للحلقة، ان نلوجو على كنز اخر في السلسلة. لأول مرة راني مرتين مع بعضهم باش ناخذ كنز. ونحن هذه اول سلسلة نعملها في ماينكرافت، لكن حاجة قديم برشا من اليوتيوب ظهر لي عملوها، يعني حاجة عملنا حاجة wow على الاخر في ماينكرافت، وخاصة في الجوال وجود حلقات الوالا. المهم ان شاء الله نلقاو الكنز المحلول هذايا. ظهر لي ماشيين نبعدو شوية، لحظة بركة نمشيو هكا باش نتبعو الخريطة هذه باش نخرجوش على الوحدة. وبعدك نشوفوا طريق نكملوا بالخريطة الأخرى أوضح. مازلنا مكملين نلوجوا، ظهر لي ثم سفينة أخرى يا معلم. سلسلة ماينكرافت هذه نسميها سلسلة الكنوز والسفن، إن شاء الله تطلع فيها حاجة باهية. إن شاء الله هذا حنهبطوا، أما مش كاملة الوحدة، مش كاملة مش كاملة. يلا منين نهبطوا؟ ما ظهر لي فيها شيء زعما. هيا اهبط اهبط اهبط. ما ظهر فيها حتى شيء، ظهر لي فالس شيح. يلا نطلع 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 نطلع، ما سمع شيء فيها تقريبا. حنرجعو نشوفو زعما احنا كنا حاجين زومبي واحد. زومبي، ابعد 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 ابعد، روح بيه روح، ابعد ابعد ابعد، خوفوا يقتلوك يموتوا زاد الموت الثاني. ابعد ابعد ابعد. واخيرا الحمد لله والشكر لله، الحمد لله حتى يرضى، والحمد لله اذا رضيت، والحمد لله بعد الرضا. تحدثت الخريطة، يعني الخريطة كان بس دخلت ثم شقة دخلنا ندخلوا فيها، ومن بعد تحلت الواحد الحمد لله، يعني تحلت. ولا طولت على الاخر، على الاخر برسمي، يعني ما عندكم حتى فكرة. راهو يمكن كان نقصها في الوحدة يمكن تشوفوهاش، اما بطيت على الاخر. يعني لازمكم تدعمونا بال like و subscribe باش نعوضوا التعب هذايا، راهو هذايا الكل على خاطركم ان شاء الله. باش نقدموا سلسلة أخرى مع سلسلة باهية مع بعضنا، كأول سلسلة ماينكرافت وبالتليفون زي الكل، تنساوش يعني ماهيش حاجة سهلة إن شاء الله. المهم حكاو حكيت برشا، الكنز قريب لهنا إن شاء الله ما يطلعش على الماء، خاطر برجولية تقريبا باش يكون على الماء هو ال zone هذي، تقريبا ال zone هذي. يعني احنا نبداو نحفرو. ان شاء الله بقى، ان شاء الله ما نبداوش برشا، لازمنا ما ندوش برشا، ان شاء الله ناكل هنا قريب. ما كنتش تصدقوني ما زلت لتو نحفر، وثم الزومبي سيبنا باش نموتو. لا لا، سيب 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 سيب، متنا في ثاني حلقة، متنا في ثاني حلقة. مش يرسبني تو وين باش يرسبني؟ بالأول بالكل ظهر لي لا. لحظة، وين؟ رجعنا من الأول. رجعنا بعد مسافة طويلة طويلة، كان سبقنا في حاجة باهية. Okay let's go. دروع مش iron، يلا نستفيدو منهم. فرق فيسا فيسا على الواحد name tag، وهذوما البوشونات. اذا بالله تذكروني شنو البوشونات هذوما، تزيد انا نلوج خاطر نعيش برشا في البوشونات. وظهر لي كان دبل الماكينة هذيك، ظهر لي نلقاها في القرية، وتقريبا شفت كان زيدها redstone. ان شاء الله الحلقة الجاية ان شاء الله ممكن نهبطوا رحلة كهفية، نلوج على كهف باهي. هوني تو قلت انا تو جاتني فكرة، نهبطوا رحلة كهفية باهية ونجيبوا موارد باهية على الآخر. مش هدفنا diamond، لكن موارد طيبة، لكن لقينا diamond الحمد لله حاجة باهية. حكملوا نلوتوا صندوق name tag، زوز خيوط هذوما نحطوهم كل في الكيس باش نفرغوا البلاصة. نفرغ البوشونات، شنو آخر؟ فرغ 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 ناحية هذي. شنو آخر؟ لحظة، برشا حاجات، الدم الدم الدم، فيسا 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 فيسا، نموتوا مرة أخرى. رجعنا للقرية تو، حنحطوا مواردنا. بالأغلب باش نسكر هنا الحلقة، نتصور الحلقة ماهيش طويلة برشا باش ننظم الأدوات هذه هي فيها من أدوات ثمينة، خلينا نربحوا بها البلاصة زاد. أنا في الجهة هذه في بالي بالمودات، ما كانش عندي فكرة أنها تعمل هكا، وبالي تتصنع، قولوا لي كيفاش تتصنع، وكان هكا كان هي ساهلة نعاودو نصنعو منها. نخلي البيت هذه مبدئيا نقعدو فيها باش نقد الأوراق وحاجات نسحقوهم هذوما الكل إن شاء الله بشوية في التقايض، في الكتب المكتبة، في كل شيء. الكتب هذوكم كسرتهم ديجا من واحدة من المكاتب في القرية. شنو آخر حاجات باش نفرغ أغلب الحاجات اللي عندي زايدين وإلا نسحقهم. تقريبا الحلقة باش توفى لهنا إن شاء الله. عملنا حاجة باهية، حنركضوا قبل كل شيء قبل ما نسكروا الحلقة. اعطونا رايكم في اللي عملناه. هي مش طويلة، فيهاش برشا احداث، لكن ثم كنز بسيف لقيناه، ثم في حسب في المونتاج يكون برشا حاجات باش خلف الكواليس، في مفصاخهم، يعني حاجات مش تشوفوها والا يكون سرع فيها ولا حاجة، خاطر برشا بطيت برشا في برشا حاجات في تفتيش في القرية. كانت حاجة مش حاجة واو، اعطيها 3 من 10. لأن محمد صلى الله عليه وسلم اخر، قعدنا نرجع على الكنز برشا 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 برسمي برشا برشا، ودرت واحد. وهذيك هي قرية، لقينا سفينة أخرى ما فيها حتى شيء. إن شاء الله المرة الجاية ما نطولش عليكم في أي حلقة أخرى، وإن شاء الله صباح شو اسمه المناسبة السلسلة متاعنا تمشي مريقلة. ابعت يبعت. ان شاء الله نقدموا حاجة اخرى المرة الجاية ما احسن ان شاء الله، وحلقات تطولوا فيهم شوية. تنساوش تعملوا like و subscribe وتبارتاجوا هذا بحث اصحابكم، والسلام عليكم.